الوغ قبل ما نمشيو نشوفو كيفاش غتدخل خصنا بعدا نهضروا عليها شويه ونتعرفوا عليها شويه. الوغ لا رياكسيون immunitaire spécifique فيها جوج ديال الانواع. on a deux types, soit à médiation cellulaire وسيط خلوي، حنا غنفهموا شنو هي médiation cellulaire, soit à médiation humorale وسيط خلطي. شنو الفرق بين هاد لي دو تيب؟ ميدياسيون سيلولير دابا او ميم طون كنشرح لكم، ميم طون كنعاون كيفاش تخرج التمارين، حيت التمارين اكثريه هكا فين كيطرحوا لي كيسيون. ميدياسيون باش كنعرف انا لا رياكسيون immunitaire واش اللي دخلت ليا واش ا ميدياسيون سيلولير ولا ا ميدياسيون هومورال. من كيكون عندي التدخل ديال لي لانفوسيت بالنوع T. Donc les lymphocytes ce sont aussi des globules blancs, ولكن des globules blancs d'abord qui vont intervenir اللي غيدخلوا لنا في la réaction immunitaire spécifique. كنسميهم les lymphocytes. ولاش كنسميهم lymphocytes؟ حيت كيكونوا كيدوزوا في لو لانف. لو لانف هو عندنا en parallèle مع العروق الدمويه عندنا واحد العروق اللي هما اللي كنسميوهم les vaisseaux lymphatiques اللي كيكون دايز فيهم لو لانف. لو لانف كيشبه البلازما. شنو هو البلازما؟ لو سون ديالك الا خليتيه واحد المده طويله، درتيه في واحد لو تيوب واحد الانبوب وخليتيه مده طويله، شنو غيوقع؟ غيتعزلوا الكريات الحمراء ايتترا لتحت وغيبقى غير واحد ليكيد ترانسبارون الفوق. هذاك الليكيد ترانسبارون هو اللي كنسميه البلازما، سيتادير سي لو ليكيد فين كيعوموا لنا لي غلوبول بلون، لي بلاكيت، الصفائح الى غير ذلك. فلو لانف دوك العروق اللمفاويه لي فيسو لامفاتيك فيهم هذاك لو ليكيد اللي كيكونوا فيه لي لانفوسيت تي اي لي لانفوسيت بي، وحتى هما كيدوروا على لو كور ديالنا كامل باش كيدوروا لي لانفوسيت وكيراقبوا الجسم كامل واش كاين شي انتي كور ولا لا. فمادام انهم كيكونوا موجودين في لو لانف فسميناهم دي لانفوسيت. وعندنا جوج انواع، عندنا تي و بي. الوغ الا كان اللي غيقضي لينا على المشكل، على المرض، على لونتيجين اللي دخل ليا، اللي غيقضي لي عليه هو لانفوسيت تي، كنسميه تو سامبلومون ا ميدياسيون سيلولير. علاش بالضبط سيلولير؟ غتفهمها من نشرح لك كيفاش كتخدم لانفوسيت تي. المهم تعقل غير تدخل لك لي لانفوسيت تي اللي حنا نشوفوا الانواع ديالها، كاينه تي 4 وكاينه تي 8. فالا غير تشوف مهم تي تنسمي هاد الرياكسيون immunitaire كنقولها راها ا ميدياسيون سيلولير. الا دخلوا لينا لي لانفوسيت بي هما اللي قضاو لينا على لونتيجين، على المشكل ديالنا، فديك الساعه كنسميها ا ميدياسيون هومورال. وهنا غنزيدك جوج ديال المعلومات اخرين باش تبدا تعرف تخدم لي زيكزارسيس ديالك. في ليكزارسيس ديالك غير تشوف بان لانفوسيت بي هي اللي دخلات باش قضات على لونتيجين، اولا انتيكور اولا سيروم. صافي دير تيقول لك راه حقنا واحد السيروم لواحد الفأر وما بقاش مريض، ولا تقضى لنا على لونتيجين، او لحقنا انتيكور، او لحقنا اون انجيكتي لانفوسيت بي. غير تشوف واحد من هاد الثلاثه عندك ميدياسيون رياكسيون immunitaire ا ميدياسيون هومورال. كيفاش انتيكور، كيفاش سيروم، كيفاش هادشي كامل اون فا لو كومبروندر بوتيت ا بتي. الوغ اجي دابا نهضروا على هاد لي دو لانفوسيت. لانفوسيت تي و لانفوسيت بي فين تيتكونوا لنا؟ حتى هما تيتكونوا في لي سيلول سوش دي سيلول سانغين، الخلايا الاصليه ديال الخلايا الدمويه اللي قلنا كيتواجدوا في لا مويل اوسوز روج، النخاع العظمي الاحمر. الوغ هاد لي سيلول سوش اللي موجودين عندنا في النخاع العظمي، عقلتوا قبيله شنو قلنا في لا فيديو اللي قبل؟ قلنا باللي اما كيعطيوني دوك لي سيلول سوش، اما تعطيني لي غلوبول بلون اللي شفناهم لي مونوسيت وداكشي كامل، اما تعطيني لي غلوبول روج الكريات الحمراء، اما غتعطيني لي لانفوسيت. دون سو كا دابا حتى هاد لانفوسيت تي او بي منين كيتكونوا من هاد لي سيلول سوش اللي موجودين في لا مويل اوسوز روج. غير هنايا عندنا اختلاف. لانفوسيت بي كتكون انطلاقا من هاد لي سيلول سوش فين؟ في المويل اوسوز روج. elle se forme يعني formée à l'intérieur au niveau de la moelle osseuse rouge où elle subit la maturation نضج، يعني كتكون وكتنضج وكتخرج واجده من la moelle osseuse rouge. يعني elle va être formée et elle va subir la maturation au niveau de la moelle osseuse rouge وكتخرج واجده من النخاع العظمي. هذه لانفوسيت بي. اما لانفوسيت تي لا، elle est fabriquée, elle est formée au niveau de la moelle osseuse rouge ولكن كتكون باقي ما خداماش، باقي ما كتخدمش. امتى elle va subir la maturation؟ فين غادي تخضع للنضج ديالها وتولي قادره انها تخدم ايتترا؟ في الغده السعتريه اللي سميتها ان فرونسي تيموس.
دونك هنايا الفرق ان الليمفاويات تي لي ليمفوسيت تي غيخرجوا من الموال اوسوز وغيمشيو للتيموس، واحد الغده، واحد لا غلوند موجوده في الكور ديالنا تماك فين ils vont subir la maturation. داكشي علاش هذوك الكريات، دوك الخلايا، دوك لي سيلول سميناهم تي راجعه فين كيتعرضوا للماتوراسيون اللي هي تيموس. دونك هذه عقل عليها ماتوراسيون النضج ديالها كيكون في التيموس. الوغ ميتنون الموال اوسوز و التيموس كنسميهم دي زورغان لامفاتيك سونترو، اعضاء اللمفاويه المركزيه، هما الاصل، هما فين غيتكونوا لينا لي سيلول بي و لي سيلول تي. سيلول بي كتكون وتتنضج هنا في لا مويل اوسوز روج، les cellules T ou les lymphocytes T, elles se forment au niveau de la moelle osseuse mais elles deviennent matures au niveau de thymus. هادو هما الاساسيين المركزيين كنسميو دي زورغان لامفاتيك سونترو. عاد ديك الساعه شنو غيوقع؟ اون فوا غادي تكونوا كيمشيو كيتخزنوا بحال كنوجدوا الجنود ديالنا وكنمشيو نحطوهم في لي باز في المراكز ديال الدوله ديالنا. فهذاك الشيء اللي كيدير لو كور سبحان الله العظيم، يعني كيوجد لي سولدا ديالو اللي هما لي ليمفوسيت بي و تي وكيمشيو كيجمعهم وكيحطهم في اماكن حتى ان من نهار نحتاجوهم ديك الساعات تيخرجوا بداو ياتاكيو لينا. شنو هما لي زون اللي غادي يتجمعوا فيهم هاد لي ليمفوسيت بي اي تي؟ عندنا لي غونغليون. لي غونغليون سو سون دي نو ليمفاتيك، اما سميهم غونغليون اما سميهم نو ليمفاتيك، وموجودين في لو كور ديالنا كامل. داكشي علاش بعض المرات ملي كيمرض الواحد مثلا بحال باغ اكزومبل كيقول لك الحلاقم سي ان نو ليمفاتيك، كيتنفخوا ليه الحلاقم سي ان غونغليون سي ان لو ليمفاتيك. دون سو كا دوك لي غونغليون ملي كيتنفخوا سا فو دير كوا؟ مادام تنفخوا يعني شكون كيتكاثر تما؟ لانفوسيت بي و تي. سا فو دير كوا؟ سا فو دير دخلت لك شي باكتيري وكيحاولوا لانفوسيت تي و بي يتكاثروا باش يمشيو يقضيو عليها. دون سو كا البلاصه علاش هو اصلا لي غونغليون منتشرين في لو كور ديالنا كامل، باش فين ما دخلت البكتيري كتكون حداها شي غونغليون كيحسوا بها لي لانفوسيت بي و تي، كيحسوا بها راه باكتيري دخلت في ديك الجهه كيبداو يتكاثروا. داكشي علاش حنايا من مثلا كاينين حتى في لي زيسيل ديالنا تحت الابطين ديالنا تماك عاوتاني عندنا دي غونغليون كنحسوا بهم نتفخوا، كنفهم بلي راه دخلت لي شي باكتيري ولا المهم عندي انفيكسيون، عندي تكاثر ديال شي انتيجين تماك. فلي غونغليون كينتفخوا يعني علاش غينتفخوا؟ لان كيكون عندنا لي مولتيبليكاسيون ديال لي ليمفوسيت كي سون اون تران دو سو بريباري بور اتاكي داك لونتيجين. من بين البلايص اللي كيتخباو فيهم هاد لي ليمفوسيت بي و دي عندنا لا غات الطيحال. لا غات سي ان ايمونس نو ليمفاتيك، حتى هو سي ان نو، سي ان غونغليون ولكن كبير شي شويه، كيبان لنا عضو كبير تماك مخزنين مزيان هاد لي ليمفوسيت بي و تي. دونك الغونغليون لا غات وكاينين حتى دوطخ زورغان حنا مهم هادو هما اللي مهمين كنسميهم دي زورغان ليمفاتيك بيريفيريك، محيطيه موجودين في جميع المناطق الجسم ديالنا. هادو كيتسموا سونترو، اما هادو كيتسموا بيريفيريك. الدور ديالهم انهم يفون ستوكي لي lymphocytes B et les lymphocytes T. Donc d'abord في les vidéos précédentes suivantes ان شاء الله غنشوفوا كيفاش غتخدم لنا لي lymphocytes T pour attaquer l'antigène و lymphocyte B كيفاش غادي تخدم، وغنكونوا تقريبا سالينا لومينولوجي ديالنا ان شاء الله. غيبقى حاله استثنائيه ديال لي زاليرجي. علاش كيبان لنا اليرجي؟ هذيك شي حاجه اللي هي سهله، اون فوا تفهم تي و بي اليرجي غادي تجينا ان شاء الله باذن الله سهله.